السلام عليكم اخوتي وتبارك الله عليكم. نتمنى يا ربي يوصلكم هذا الفيديو تكونوا ان شاء الله على خير وبخير نتوما والاهل والحباب ديالكم ان شاء الله باذن الله. اليوم اخوتي غادي نعمل واحد mini cake كيجيو ما شاء الله غاية الروعه، مفشفشين وكيذوبوا في الفم الصراحة الله، كيجيو رائعين بزاف هاد mini cake. المهم دابا اللي بغى تعرف الطريقة كيفاش غادي نعدلهم مرحبا والف مرحبا، بقى معايا من الاول حتى الاخر وباش تشوف التفاصيل كيفاش غادي نعدل هاد mini cake وتعرف. اللي بغى تعرف الطريقة كيفاش عامله مرحبا الف مرحبا خوتي، تبدا معايا من الاول حتى الاخر باش تعرف التفاصيل كاملة في التعديل ديالهم ولا في الطياب ديالهم ولا في اي حاجة ديالهم، باش في الاخر الانسان ما يقولش يا ودي راه ما خرجوا لي شي ولا ما صدقوا لي شي ولا. المهم هادو 100% راه عمرك ما عدلتيهم، انا متاكدة غادي يصدقوا لك من اول تجربه ان شاء الله باذن الله. دابا بلا ما نكثروا الهضرة بزاف نطولوا الهضرة، دابا اللي بغى تعرف الطريقة مرحبا والف مرحبا. ودابا اللي بغينا نبداو هما نصليو على النبي هو الاول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، على بركة الله اخوتي. وما تنساوناش تضغطوا على ديك الزر الاحمر باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو مع الحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة على الجميع ان شاء الله باذن الله. يلا اخوتي على بركة الله نبداو في الطريقة ديال التحضير. مرحبا والف مرحبا. نبداو بسم الله على بركة الله في الطريقة التحضير. كيف كتشوفوا معايا عندي هنا واحد جوج بيضات غادي نعملهم في الخلاط. المهم ماشي ضروري في الخلاط، بالطراب اليدوي ولا مهم باش ما بغيتو، انا غادي نعملها في الخلاط. كيف شفتوا معايا عندي هنايا جوج ديال البيضات وعندي هنايا كاس د العنبه، كاس الا ربع ديال الزيت، وغادي نعمل هنايا عاود كيف كتشوفوا معايا كاس الا ربع ديال السكر، كاس الا ربع. هادشي كامل السكر الكاس ديال العنبه، واخا تشوفوا الكاس هكذا راه القياس ديال كاس العنبه، كاس الا ربع ديال السكر. عندي واحد الصبري ديال باينيه، عندي واحد الليمونه مبشوره حتى هي غادي نعملها، وعندي عاود كاس الا ربع ديال الحليب حتى هو غادي نضيفو. دابا غادي نخلطو، غادي نعمل في الطحانه، غادي نطحن هادشي وغنرجع لكم ان شاء الله يا ربي. صافي كيف كتشوفوا معايا ها نتوما من بعد ما خلطتهم مزيان غادي نعملهم في واحد ال bol، غادي نخويه ها نتوما. دابا غادي نضيف هنايا عندي واحد جوج ديال الكيسان كيف كتشوفوا معايا، جوج كيسان ديال العنبه ديال الدقيق. ما عملتش هنا واحد الرشه ديال الملاح رانا نسيتها، ماشي مشكلة غادي نعملها دابا كيف كتشوفوا معايا. صافي انا عملتها. دابا غادي نضيف الدقيق، غادي نغربل هاد الدقيق ها نتوما كيف كتشوفوا معايا. دابا غادي نخلط الكاس الاولاني، غادي نخلطو عاود ها نتوما كيف كتشوفوا. دابا غادي نضيف كاس ثاني، كاس ثاني غادي تدي جوج كيسان. صافي كي شفتوا معايا بعد ما خلطت الطحين غادي نخلطو عاود. عندي هنايا واحد الصبري ديال الخميره، خميره ديال الحلوى، غادي نعمل الصبري ديال خميره الحلوى هذا ديال 15 غرام. عاود غادي نخلط مع بعضيتو. عندي هنايا عاود واحد الربيع ديال المهم نص الليمونه، نص ديال الحامضه ها نتوما كيف كتشوفوا معايا غادي نضيفو حتى هو. بصراحة بغيت نخلط هاد الكيكه، هاد mini cake، واش غنقول لكم شي نسيمة طرا غزاله هاد الليمون مع باينيه طالعه الرائحة غزاله. المهم غادي نبدل. صافي كيف كتشوفوا معايا ها نتوما بعد ما خلطتو مزيان مع بعضيتو. دابا غادي نجيب واحد manga pastelera ولا cuchara ولا مهم اللي عندكم، انا غنعمل كتجيني في الاحسن في manga pastelera احسن. غادي بسم الله اخوتي على بركة الله، وكنعمر هاد المولات هادو. صافي اخوتي، كيف كتشوفوا معايا دابا غادي ندخلهم الفران يطيبوا. انا قلت لكم الفران عندي مشعل على درجه الحرارة 180. صافي، ملي غادي يوجدوا غادي نكملوا البقية كيفاش غادي نزينوهم ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا اخوتي حتى ان شاء الله يا ربي يخرجوا من الفران ونرجع لكم. كيف كتشوفوا اخوتي، من بعد ما خرجتهم من الفران، ها نتوما كيف كتشوفوا معايا بعد ما طابوا. صافي، غادي نزولهم من ال moule. صافي اخوتي، دابا اللي بقى لي المهم شوف الناحية ديال الطريقة ديال التزيين، كل واحد كيزين باش ما بغى. انا غادي نعمرهم بهاد البسكوي، هاد الكريمة ديال البسكوي. ها نتوما كتخليهم حتى كيبردوا بعدا هو الاول. صافي، ايوا كنعمروهم. صافي، النص اخر غادي نعملهم بهاد الكريمة هادي. هانتوما غادي نحلها. صافي، دابا غنعمر بهاد الكريمة هادي. هانتوما صافي اخوتي، كيف كتشوفوا معايا بعد ما عمرتهم هكذا. دابا هانتوما غتشوفوا كيفاش غادي نعمل عاود. هانتوما نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. هانتوما لازم نقرب لكم هكذا مزيان باش تشوفوا. المهم غادي نكمل على التزيين ديالي. كيف كتشوفوا معايا عندي البسكوي هنايا ديال لوتوس، شبرتو قطعتو هكذا غير ستيتوين على حسب ما نقدرش نعملهم كبارين، ما غادي يجيوش شي، ما غيعطيوش حتى المنظر صراحة. لا هذا دابا غادي نعمل. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا. صافي اخوتي، كيف شفتم بعد ما عملتهم هذاك البسكوي، ها نتوما كيف كتشوفوا معايا. دابا غنزيدهم غير شي حبه ديال ال vermicelle، ماشي بزاف، غير شي شتيتو رشيشات هكذا. ها نتوما صافي اخوتي، دابا غادي نعمل في البنديخه، غنحيدهم هيدا. صافي غادي نعمل هادو، راه عندي مغسولين، غير ملي كنسالي بهم كنردهم في الموطع ديالهم. على بركة الله دابا غنزلهم. صافي اخوتي، كي شفتم بعد ما عملتهم هكذا بقات لي وحيده. هانتوما كيف كتشوفوا معايا. صافي، شوفوا اخوتي، ها نتوما من بعد ما وجدوا ما شاء الله كيجيو مفشفشين وغزلان بزاف. هاد mini cakes كيجيو صراحة الله رائعين بزاف، واعرين واعرين بزاف. حاجة وحده اللي بغيت نقول لكم، انا في الطريقة ديال التزيين، انا ملي عملت هاد اللوتوس وهاد الكريمة ديال Ferrero Rocher، تقدروا تعادلوا الكريمة ديال اي كريمة كما بغيتو، هي الكريمة شانتي ولا اش كيقولوا crème pâtissière، ولا كريمة الليمون، ولا كريمة البرتقال. المهم على حسب الاذواق، كل واحد حنا بالاذواق، كل واحد وشنو كيعجبو وليداتو والحباب ديالو. صافي اخوتي، دابا اللي بغيت نقول لكم هما ما تنساوناش باللايكات ديالكم، كومنتاريوس اخوتي، والتشجيعات ديالكم ان شاء الله باذن الله. وشكرا للمتابعة ديالكم. وقبل ما نقطع غادي نقطع معكم وحده باش تشوفوها كيف كتجي ما شاء الله. غادي نزولها من هاد، انا خليتها هنا باش تشوفوها كيف كتجي على بركة الله. باقي ها انتم اخوتي كيف كتشوفوا ما شاء الله كتجي غاية الروعة.